25 مليون مشترك من 2016 لحد دلوقتي حققها حسن سليمان المشهور بأبو فلة. مش عارف لو كنت سمعت عنه أو كنت بتتابعه أو أول مرة تسمع الاسم ده، لكن أبو فلة ليه قصص جميلة جدا هتستمتع وتستفيد منها جدا. فتعالى معايا نغوص شوية مع الشاب المسلم العربي الأصيل أبو فلة. أبو فلة شاب عربي كويتي الجنسية، اتولد سنة 1998 واسمه الحقيقي هو حسن سليمان. أبو فلة للأسف ما كملش دراسته الجامعية لأن دخل والده كان متواضع جدا، وكان من الصعب إنه يقدر يكمل دراسته الجامعية بجانب ظروف تانية زي مثلا ان اخوه الكبير ما نجحش في الدراسة، وده خلى الديون تتراكم على والده اللي كان بيحاول يساعده بكل شكل ممكن علشان يتم دراسته. ده اثر بالسلب على ابو فلة وخلاه يدرس في جامعة غير معتمدة دوليا وقتها. طبعا الدنيا ما تقفش لحد هنا، ابو فلة للاسف كمان اترفض من دخول الجامعة، وده لانه قدم اوراقه بشكل متأخر وكان محتاج يستنى حوالي 3 شهور علشان يقدر يقدم من تاني. صاحبنا يقعد ساكت؟ لا ابدا، يقعد يفكر ايه اللي ممكن يعمله في الفترة دي، فقرر انه يبدأ قناة على يوتيوب، ودي قناة ابو فلة المشهورة اللي نعرفها النهاردة واللي كانت سبب في مساعدة عدد كبير من الناس. في بعض الناس في الاول كانت بتقرا كلمة فلة دي فلاح او فلا، وده لانهم مش عارفين اصل الكلمة. وكلمة فلة هي كلمة خليجية دارجة بمعنى المرح، فهو كان حابب يكون ابو فلة يعني ابو المرح. بدأ صاحبنا حسن قناته في 2016، كنت انا وقتها بذاكر 6 ساعات في اليوم علشان ثانوية عامة ولو ابو فلة وصل ل 25 مليون مشترك على يوتيوب فانا الحمد لله كنت برضو جبت وقتها 99 في الثانويه العامه. فانزل اشترك دلوقتي في القناه لو عايز تتعلم اكتر ازاي انك تتميز في الدراسه. لما بدات القناه دي كان ده هدفي انا والمجموعه اللي معايا، اننا نساعدك تتعلم افضل. المهم نرجع للموضوع بتاعنا. ابو فلة بدا بامكانيات بسيطه جدا وفيديوهات عاديه خالص، مع الوقت اتعلم اكتر، فريقه بدا يكبر وقدر انه يحسن من جوده شغله بشكل ممتاز ويوصل لل 25 مليون مشترك واكتر من 3 مليار مشاهده مع تاريخ اعداد الفيديو ده. طبعا بعد اسبوع او حاجه ممكن يكون بيحتفل بالمليون الجديد، ربنا يوفقه. وطبعا احنا في السلسله دي اتعودنا مع بعض ان اي شخص عظيم او شخص بيحقق نجاح كبير بيتعرض لمصاعب شديده وكتيره، والمصاعب دي عادة دورها إنها تساعده يوصل للنجاح الكبير ده مش توقفه. أيوة زي ما سمعت كده. فاكر تشاليو وصاحبنا النمساوي اللي كانت فيه صعاب في حياتهم وكان إصرارهم السبب في نجاحهم؟ لو مش عارفهم أصلا روح اتفرج على الحلقة بتاعت ما وراء ريد بول دلوقتي علشان تتعلم من قصة نجاح شركة ريد بول العالمية. المهم نرجع لحسن أبو فلة. في بداياته رفض والده عمله في اليوتيوب رغم تحقيقه نجاح كبير جدا، وكان وقتها وصل لحوالي نص مليون مشترك، لدرجة ان والده وصل لمرحلة انه يهدده انه هيقطعه ومش هيتكلم معاه، ووالده كان بيعتبر اليوتيوب فضاء للشياطين حسب تصريح ابو فلة. حتى ابو فلة كان وقتها مأجر وحدة سكنية خاصة علشان ما يزعجش اسرته اثناء تصوير فيديوهاته، واللي طبعا صوته بيعلى فيها كتير، وكان دفع فيها تقريبا كل الفلوس اللي معاه. ووالده كان وقتها صمم ان هو يسيب المكان ده. طبعا ابو فلة وقتها خاف جدا وحس انه مش هيقدر ينجح ويحقق هدفه بسبب ضغط والده عليه. طبعا شيء زي كده كان صعب جدا على الحسن، لكن الحمد لله حنان الام يتدخل ووالدته تقدر تقنع والده باستمرار حسن او ابو فلة يعني في شغل صناعة المحتوى على اليوتيوب. من اكتر الحاجات اللي بتعجبني في ابو فلة واللي اتشهر بيها جدا هي الفيديو المليوني، وده فيديو بيعمله كل ما بيوصل لمليون مشترك زيادة على القناة، لكنه مش مجرد فيديو عادي، ده فيديو بيفرح فيه نفسه واهله وبيعمل عمل خيري يخدم فيه فئة معينة من الناس بيكون عندها احتياج. ولكن اخر عمل خيري ليه هي حملة اقيمت في الامارات داخل بيت زجاجي، وكانت عن طريق فتح بث مباشر على يوتيوب لحد ما يوصلوا ل 10 مليون دولار. وبعد حوالي 11 يوم قدر انه بفضل ربنا سبحانه وتعالى يجمع 11 مليون دولار، ودي كانت حملة تدفئة 100 ألف لاجئ من اخواتنا بسوريا. وبكده دخل موسوعة جينيس برقمين قياسيين، وهم تجميع أكبر مبلغ تبرعات وأطول بث مباشر خيري على اليوتيوب، واللي وصلت مدته لحوالي 268 ساعة. ومن هنا أنا حابب أوجه مقترح للشاب المحترم أبو فلة، وهي من منطلق لا تعطيني سمكة ولكن علمني كيف أصطاد. في شباب كتير جدا في احتياج لكنهم في نفس الوقت عندهم القدرة ان هم يتعلموا ويشتغلوا. الشباب دول لو وفرت ليهم عدد من الدورات التدريبية اللي من خلالها يقدروا يتعلموا ازاي يشتغلوا في مجالات مختلفة زي عمل الفيديوهات والتسويق وغيره،
فالشباب دول هيقدروا ان هم يقوموا باحتياجاتهم الخاصه من خلال طبعا الشغل والعائد اللي هيجي لهم، وكمان يقدروا يشاركوا بمبلغ شهري مثلا. المبلغ ده يتجمع ويتحط للناس اللي مش قادره تشتغل لكن عندها احتياج. طبعا دي مجرد فكره ممكن تفيد او لا، انا حبيت بس اقترحها، ولو في حد يقدر يوصلها لابو فله فالله يجزيه كل خير، والله يبارك لابو فله وكل مين بيعينوا على فعل الخير ويرزقهم احسان الظن وحسن النيه باذن الله. نرجع لموضوعنا، وانا حابب استغل الفرصه دلوقتي واكد على درس مهم جدا ربنا سبحانه وتعالى بيعلمه لنا في القران الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله اجر كريم. من الامور العظيمه جدا في ديننا الاسلامي هو الانفاق في سبيل الله ومساعده المحتاجين، وده من الامور اللي حريص عليها جدا ابو فله، والاهم والاجمل انه بيجمع الناس عليها، وده من باب التعاون على البر، وده نستفيد منه احنا كمان اننا نساعد غيرنا ولو حتى بكلمه طيبه، وكمان اننا نتعاون مع بعض على عمل الخير زي ما ابو فله مثلا بيجمع آلاف الناس او مئات آلاف الناس علشان يتبرعوا للناس محتاجه، فاحنا برضو ممكن نعمل ده حتى لو على نطاق صغير. قبل ما تقفل الفيديو ده او حتى تروح تتفرج على الفيديو بتاع ريد بول، فعايز اكلمك على درس جميل جدا وهكلمك عنه سريعا، وهو انه ابو فله في البث اللي اتكلمنا عنه من شويه قال كلمه معينه، وهي اعتنق دين الانسانيه ثم اعتنق ما شئت من الديانات، وهي مقوله فيها خطأ كبير جدا. بعد كده بعض الافاضل طلع ووضح لابو فله باسلوب راقي جدا خطأ هذه المقوله وانكروا المقوله دي، لكنهم ما انكروش ابو فله نفسه ولا الحاجات التانية الكويسه اللي هو بيعملها. هذا مو كرتون. حلو يا جماعه، بدون لا اطول عليكم ولانه وصلنا ل 25 مليون مشترك. الحمد لله دائما وابدا مثل ما تعرفون في كل مقاطع مليونيه عندنا 3 اشياء مهمه: التحفيز، شيء مجنون اسويه افرح فيه نفسي وافرح فيه الناس، وارقى انواع السعاده هي انك تسعد الناس. لما بسعد الناس انا بسعد الله. والثالث شيء وهو اخر شيء وانتم عارفين، ربي يجعل ميزان حسناتنا مشروع خيري، ربي يجعل في ميزان حسناتنا. فاليوم يا جماعه عندنا مشروع خيري جميل. بكل بساطه يا عزيزي المشاهد نحن بشهر الفضيل، شهر رمضان الكريم، واخر 10 الاواخر، ربي يجعلها في ميزان حسناتنا ويتقبل صيامنا وقيامنا يا رب. كشخص ربي انعمني بمحبتكم، كشخص ربي انعمني ب 25 مليون. ذكر ما نقص مال عبد من صدقه ومن تاجر مع الله لا خساره. بعد كده طلع ابو فله في فيديو على الهواء واتكلم قدام نفس الملايين اللي سمعوا منه المقوله الاولى قبل كده، ووضح لهم ان هو اخطأ واعتذر على الخطأ ده. بصراحه موقف رائع جدا نتعلم منه اكتر من درس مفيد. اولا اننا كلنا بنغلط، بس المهم اننا نرجع عن الغلط ده ونصلحه زي ما عمل ابو فله. ثانيا اننا كلنا بنغلط وضروري يكون في مننا اللي بينهى عن المنكر زي ما ربنا سبحانه وتعالى قال: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. فبدل ما نمسك في بعض وأخطاء بعض ونصغر بعض علشان حاجة زي كده، نبدأ إن احنا نحسن الظن إن الشخص عمل الغلط ده وهو مش مدرك، ونبدأ نوضح للي قدامنا الغلط ده بأسلوب كويس ونوضح له إن هو محتاج يرجع عنه ونساعده على ده. أخيرا شكرا ليك إنك شخص مهتم إنه يتعلم ويطور من نفسه. مشاهدتك للفيديو ده بتعني لنا الكتير جدا، فلو كنت استفدت من الفيديو وحابب تساعد ان عدد اكبر يستفيد منه شاركه دلوقتي مع اصدقائك، وهسيب لك ان شاء الله فيديوهات اكثر من السلسله دي علشان تتعلم منها اكتر، وهسيب لك في وصف الفيديو ده لينكات للسلسله الخاصه بينا نتعلم من اشخاص عظماء او اشخاص ناجحين، والسلسله دي هتتعلم دروس قيمه جدا منها وهتستمتع بيها باذن الله. واخيرا لو عايز تتابع محتوى زي ده اكتر اشترك دلوقتي في القناه، ولو في شخصيه معينه حابب اننا نتكلم عنها اكتب لنا ده دلوقتي في التعليقات.